علاقات متميزة مع عدد من اليهود العرب الموجودين في إسرائيل. إذا أنت توافق على تصدير الغاز لإسرائيل؟ أنا لا أرفض تصدير الغاز لإسرائيل. لا استنى بيدي يا عشر. لا أنا بس عايز أديك المعلومة. أنت رحتي زرت إسرائيل؟ نعم. رحت القدس؟ نعم. المسلمين لهم إيه في القدس؟ بقت مسجد الأقصى. المسلمين لهم إيه في القدس؟ بقت مسجد الأقصى. المسلمين لهم إيه في القدس؟ بقت مسجد الأقصى. هاتي لي حاجة ثانية. المسجد الأقصى وما بقي من تراث مشترك مع اليهود. مشترك. إحنا عندنا القرآن الكريم إذا ترجمناه بالسريانية فبيعطي تلته الإنجيل، وإذا ترجمناه بالعبرانية بيعطي التلت الثاني التوراة، وإذا قرأ بالعربية تلته الأخير هو ده القرآن الخاص بالمسلمين. تعترف بحق اليهود في الأراضي؟ طبعا. اليهود لهم أحقية في تراثهم، وهذا ثابت في كتابي أنا القرآن الكريم. إذا دكتور توفيق، إذا تم استدعائك لتشارك في حلقة أو برنامج حواري على قناة إسرائيلية تقبل أم ترفض؟ لا أقبل. تقبل؟ أيوة. وتحب أن يصل رأيك إلى الجماهير الإسرائيلية؟ طبعا. إذا دكتور توفيق، هذه قناة إسرائيلية وهذا برنامج إسرائيلي. هل توافق على إذاعة الحلقة؟ أوافق. حقا؟ ليه لا؟ أنت لا ترفض؟ لا أرفض. ليه نعم؟ إذا لا شك. إذا مشاهدينا، كان هذا هو رأي الدكتور توفيق عكاشة، وكانت هذه هي وجهة نظره. وهنبتدي نتكلم مصري ونقول الحكم بعد المزاولة. مشاهدينا دكتور توفيق، أنا شايفة إن هو اتزاول، لكن شايفة إن هو ما انفعلش. أنا مصرية وده برنامج مصري، وإحنا إيه برنامج مصري؟ برنامج اسمه الحكم بعد المزاولة. قناة إيه دي؟ لسه. ما ينفعش. وحضرتك لو بتصور نفس الحلقة على تلفزيون مصري مش هتقول نفس الكلام؟ أنا حر في الكلام اللي أنا أقوله، ومش حضرتك. أكيد أنا بسأل حضرتك. لا والله أنا حر مش حضرتك. إنه إذا أنا حر في الكلام اللي أقوله. الكلام اللي أقوله أنا حر فيه. أقول في قناة الأولى غير اللي أقوله في القناة الثانية غير اللي أقوله في القناة الثالثة. أنا حر. ولا حر.